السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي يا حبايبي الكتاكيت اللي كبروا سنة بقينا في تانية إعدادي، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وبسلام إن شاء الله. إن شاء الله ميعادنا النهاردة في الحصة الأولى، الدرس الأول في المنهج الجديد. منهجك كله جديد متغير عن السنة اللي فاتت تماما، حاجات لسه هندرسها من أول وجديد. لسه المنهج مش صعب، منهج لذيذ حلو، بس عايز من حضرتك تركيز وعايز من حضرتك تطبيق كتير. علشان كده أنا هبقى معاك هنا بإذن الله على قناة اليوتيوب، هنزل لك كل حاجة علشان تذاكر معايا أول بأول. هنزل لك حل أسئلة وهنزل لك شرح تفصيلي لجميع الدروس اللي عندك في المنهج. مش عايز أطول عليك في المقدمة، يلا بينا كده نبدأ بسم الله. النهاردة عندنا أول درس في المادة اسمه حالات المادة. تعالى كده راجع معاك على كام حاجة قديمة أخدناها في سنة أولى تمام وفي سنة ستة يعتبر تمام. قال لي أول حاجة عندي المادة، كنت واخد أنت الأول حاجة اسمها المادة بتتكون من حاجات أصغر اسمها جزيئات، والجزيئات دي بتتكون من حاجات أصغر اسمها ذرات تمام. وكنا أخدين إن العلماء توصلوا إن الذرات دي هي أصغر وحدة بنائية للمادة، وقال لي كمان إن المادة ديت هي كل ما له كتلة وحجم، كل ما له كتلة وحجم ويشغل حيز من الفراغ. يعني ليه كتلة وليه حجم. الكتله بتاعته دي زي ما اجيب القلم بتاعي واحطه وليكن على الميزان، هيطلع لي رقم كده معين، الرقم ده هو كتلته. احنا بنقول عليها اللغه الدارجه بتاعتنا بنقول عليها الوزن. لما انا بقف على الميزان بقول وزني كذا، هو الاصح ان انا اقول كتلتي كذا، لان الوزن عندنا في العلوم بيختلف في حاجه، ان انت الوزن بيساوي حاجه اسمها الكتله بتاعتي وبضربها في حاجه اسمها عجله الجاذبيه الارضيه، مالكش دعوه بيها دلوقتي، بس انا الاصح ان انا اقول ان انا كتلتي كذا خلاص. والحجم هي مقدار الحاجه او الحيز اللي بياخده الجسم في الفراغ. يعني انا حطيت القلم دوت كده فهو واخد حيز من الفراغ، فالحيز ده بسميه الحجم بتاعه خلاص. اخدنا كمان ان الحاله بتوجد او الماده بتوجد في 3 حالات، هي الحاله الصلبه والحاله السائله وهنا الحالة الغازية خلاص. دول ال3 حالات بتوع المادة اللي موجودين عندي في الحياة. قال لي الحالة الصلبة ديت ايه اللي بيخليني اخلي الحالات ديت في 3 حاجة او 3 حاجات؟ قال لي ان انا عندي حاجة اسمها قوة الترابط وحاجة اسمها المسافات البينية، قوة الترابط والمسافات البينية. قال لي كل حاجة من دولت ليها قوة ترابط ومسافات بينية معينة. تعالى كده معايا للمادة الصلبة. قال لي المادة الصلبة بص الجزيئات بتاعتها بتبقى لازقة في بعض قوي كده، تبقى قريبة جدا من بعض، فأصبح إن المسافات بين كل جزيء والتاني مفيش أصلا، يعتبر ماسكين في بعض جامد. فاكر المثال اللي قلت لك عليه بتاع حمادة ونوسة لما طلعوا من الدرس وإيه وماشيين مع بعض وماسكين إيدين بعض؟ فهم ماسكين إيدين بعض، قوة الترابط ما بينهم قوية، أما المسافات خلاص ما فيش مسافات، ما قريبين جدا من بعض. تعالى بقى للحالة السائلة. قال لي بص الحالة السائلة بتبقى أوسع شوية، تبقى بالشكل دوت، ما بيبقاش فيه اصلا قوه ترابط، بتبقى بتاعتها بنقول عليها متوسطه، والمسافات البينيه ما بين كل جزيء والتاني بتبقى برضو متوسطه خلاص. قال لي طب الحاله الغازيه؟ قال لي لا الحاله الغازيه تختلف تماما. بص كل جزيء مع حاله اصلا، كل واحد بيتحرك مع حاله تمام، كل واحد في حته لوحده، فاصبحت ان المسافات البينيه ديت كبيره جدا، وكمان قوه ترابط. هل بينهم قوه ترابط؟ قال لي لا ده بتبقى كبيره جدا قوه ترابط، مفيش قوه ترابط اصلا ما بينهم. فبتقال لي بتختلف الحالات ديت، الحالات اللي هي بتاعت قوه الترابط والمسافات البينيه بتخلي حاله الماده اصلا كلها تبقى مختلفه. فقسم لي الحالات عندي الى 3، ماده صلبه وماده سائله وماده غازيه تمام. واخدنا قبل كده ان برضو ممكن احول من الحاله ديت للحاله دي عن طريق عمليات معينه. ايه العمليات المعينه؟ انا بديها حراره، زي مثلا عندك قطعه ثلج، ما قطعه الثلج دي تعتبر ماده صلبه. الماده الصلبه ديت لما بحطها على النار بتبدا ان هي تتفكك، بتسيح، بتتحول الى ميه. طب لو جيت انا زودت درجه الحراره بتحول من الحاله السائله الى الحاله الغازيه خلاص. وعرفنا في ايه في الكورس اللي انا اعطيته لكم، الكورس دوت لازم حضرتك تتفرج عليه عشان ده هيفيدك جدا في البدايات اللي احنا هنشتغل بيها النهارده.
الكورس دوت عرفت ان انا عندي عمليات معينه زي التكاثف، التبخر، التجمد، تمام، الانصهار، كل العمليات دي بتحول لي من ماده من صوره الى صوره اخرى. يبقى ده كده مراجعه سريعه على اللي حضرتك اخدته، وكل الكلام ده زي ما قلت لك هتلاقيه في الكورس التمهيدي بتاعنا، نزلته لك على اليوتيوب. خلاص هيفيدنا النهارده في الدرس بتاعنا. طيب تعال نبدا كده في منهجنا ان شاء الله الجديد. قال لي انا خدت حلالات الماده، بس انا عايز ادرس الخصائص بتاعتها، عايز اعرف الدنيا بتاعتها ماشيه ازاي، كل ماده بتتحرك ازاي، كل ماده ايه الدنيا بتاعتها. هنعرف النهارده كل ده واحده واحده مع بعض. قال لي بقى على قهوه العلماء اللي اتفقنا ان هم بيسهروا عليها كل يوم، تمام، قال لي المواد ديت صنفوها حسب الخصائص المتشابهه بتاعتها. يعني وليكن جيت مثلا للزيت وللميه، لقيتهم الموادتين مواد سائله فحطيتهم على جنب في ايه، في ركن مع بعض. هنا مثلا حطيت حبه خشب مع حبه حديد، دي مواد صلبه، حطيتهم في ركن مع بعض. ليه؟ لان هم بيتشابهوا في حاجات معينه مع بعض. اتفقنا؟ فقال لي انا هعرف الماده دي من 3 حاجات. اول حاجه هعرفها عن الماده التعريف، ودي حاجه اخدتها حضرتك قبل كده. قال لي التعريف هي كل ما له كتله وحجم ويشغل حيز من الفراغ. كل ما له كتلة وحجم ويشغل حيز من الفراغ. خلاص، يبقى أول حاجة أعرفها عن المادة هي التعريف. طيب تاني حاجة عايز أعرفها، قال لي حالات المادة الفيزيائية. قال لي ان حالات الماده الفيزيائيه بتنقسم الى زي ما قلت لك من شويه 3 حالات: صلبه، سائله، غازيه. اتفقنا؟ طيب ثالث حاجه عايز اعرفها قال لي هي الكتله بتاعتها، كتله الماده. معلومه مهمه عايز اعرفها عن كتله الماده، قال لي ان الكتله دي ثابته ولا تتغير من مكان إلى آخر. كتلة المادة ثابتة ولا تتغير من مكان إلى آخر. يعني أنا دلوقتي وقفت هنا على الميزان لقيت وليكن كتلتي 60 كيلو، رحت في كوكب المريخ هلاقيها برضو 60 كيلو، مش بتتغير من مكان إلى آخر، ثابتة على طول. اتفقنا؟ طيب قال لي بقى أنا عندي عمليات بتحصل على المادة. خلاص، قال لي العمليات دي زي ايه؟ زي مثلا وليكن حضرتك معاك كوبايه ميه وجيت كبتها، هتلاقيها بتتكب معاك بسهوله، تمام؟ طيب جيت شويه مثلا خشب، الخشب المبشور دوت هتكبه هتلاقيه بياخد وقت عقبال ما كله يتكب. فعندي حاجه اسمها عمليات بتحصل على المواد دي. عايز اعرف ايه العمليات دي؟ تعالى كده بسم الله واحده واحده. قال لي اول حاجه خاصيه الشكل وقابليه الانسياب. الانسياب عندي يعني ليه معنى تاني اسمه التدفق. التدفق. خلاص، هدرس الخاصيه دي لل3 حالات: ماده صلبه وماده سائله وماده غازيه. ازاي يا مستر؟ تعالى انا اقول لك واحده واحده. عندي هو ليكن حوض زي دوت. خلاص، عندي حوض زي دوت، هشتغل على كل حاله لوحدها. اتفقنا؟ طيب قال لي في الحوض الاولاني ده هحط فيه شويه نشاره خشب وليكن بالشكل ده. خلاص، اما التاني اهو ده هحط فيه خشب. طب التاني هحط فيه ميه. خلاص، هلاقيها اخدت الشكل بتاع الاناء اللي انا حاطط فيه. خلاص، طيب في الشكل التالت هحط ماده غازيه، اي غاز عندك هحطه هلاقيه اهي، تبقى عندي بالنقط بالشكل دوت الماده الغازيه. خلاص، طيب قال لي بقى هتلاحظ ايه وانت بتحط كل ماده في الحوض بتاعك؟ قال لي والله هلاحظ ان الخشب هينزل بس هياخد شكل زي هرم كده، تمام؟ انت اهو بنت نوسه مروحه من المدرسه وبتلعب في الرمله واخدت شويه رمله معاها، وهي مروحه اخدت الرمله دي وبتحطهم في كوبايه، هتلاقيهم عملوا الشكل دوت، مش هياخد شكل الاناء كامل، هتلاقي لا طلع شبه هرم كده. خلاص، طيب بالنسبه للميه قال لي لا، البنت نوسه لما جابت الميه لقيتها ان هي اخدت شكل الاناء بالكامل.
تمام. طب الشكل الغاز قال لي برضو لا، ان الغاز اخد شكل الاناء بالكامل. خلاص. قال لي هستنتج مما سبق انه اهو الاستنتاج بتاعنا من التجربه اللي احنا عملناها، قال لي هستنتج ان الماده الصلبه حاجه اسمها لا تنساب. لا تنساب يعني بمعنى اصح غير قابله للتدفق، غير قابله للتدفق. خلاص اتفقنا؟ تمام. قال لي طب بالنسبه للماده السائله والغازيه، قال لي لا بتنساب عادي، بتاخد شكل الاناء اللي هي اتحطت فيه، يبقى تنساب او اقول ان هي قابله للتدفق. خلاص. قال لي تمام. بص بقى عندي، خد بالك معايا يا بطل، خلي بالك بقى ايه في الملحوظه دي. قال لي الملحوظه ان المواد السائله تمام، قال لي المواد السائله دي بتنساب بس على حسب حاجه اسمها اللزوجه. حاجه اسمها اللزوجه. ايه اللزوجه ديت؟ زي ما انت عندك شويه ميه تمام، لما بتيجي تكبهم من كوبايه لكوبايه بتلاقيها بتتكب عادي. طب تعالى بقى هات شويه عسل، هتفضل ماسك الكوبايه ومتحمض كده شويه، هخش انام لك ساعتين وارجع عقبال ما ايه تلاقي العسل ده نزل من الكوبايه دي للكوبايه الثانيه. انت لما تمسك العسل مش بتلاقيه بيلزق كده، بتقول ايدي ملزقه، صح؟ هي دي اللزوجه. فدي بتختلف من سائل الاخر. قال لي بتنساب بس تختلف حسب اللزوجه بتاعتها. خلاص. عندي ملحوظه ثانيه، خلي بالك ان هم جم عندنا لقوا طالما ان الماده السائله والماده الغازيه بتنساب وليها قابليه للتدفق، اهي الانسياب هو قابليه الموائع للتدفق. قال لي لما لقوا الاثنين بينسابوا عملوا لي اسم، بدل ما اوجع قلبي واقول الماده السائله والماده الغازيه، لا انا هحطهم في اسم مع بعض واسميهم باسم الموائع. ماده مايعه. حلو. ماده ايه؟ مايعه. تمام. يعني ايه مايعه؟ يعني ان هي اما اجي احطها في اي حاجه بتاخد شكل الحاجه اللي هي محطوطه فيها على طول. اتفقنا؟ خلاص. يبقى كده درسنا اول حاجه بالنسبه للشكل. تمام. وقابليه الانسياب قلنا ان المواد الصلبه لا تنساب، اما المواد السائله والغازيه مالها بتنساب عادي وتاخذ شكل الاناء اللي هي اتحطت فيه. اهو ده تعريف الموائع، هي المواد التي تنساب وتأخذ شكل الإناء الموضوعة فيه. اتفقنا يا شباب؟ يبقى ده تعريف الموائع. عندي تعريف الانسياب، قال لي قابلية بقى الموائع دي ان هي تتدفق بسهولة. اتفقنا؟ يبقى كده تعالى بص بقى معايا، المادة الصلبة لقينا ان هي لا تنساب بس شكلها ثابت. ما معنى انها لا تنساب؟ يعني شكلها لا يتغير. طب المادة السائلة قال لي بتنساب وشكلها يتغير، بتاخذ شكل الاناء الموضوعة فيه. طب المادة الغازية قال لي برضه يتغير، برضه بتاخذ شكل الاناء الموضوعة فيه. اتفقنا؟ يبقى كده احنا اخذنا خاصية الشكل وقابلية التدفق. راجع معايا، المادة السائلة لا تتدفق او لا تنساب. المادة السائلة والغازية قال لي المادة الصلبة لا تتدفق ولا تنساب، المادة السائلة والغازية لا ان هي مالها تتدفق او تنساب. خلاص. اتفقنا مع بعض. تعالى نخش على تاني خاصية. قال لي خاصية الحجم وقابلية الانضغاط. واحدة واحدة، نفس اللي عملناه هنعمل هنا برضو ونستنتج منه شوية حاجات. ايه اللي عملناه؟ انا عندي اهو، عارف الابرة اللي حضرتك بتجيبها من الصيدلية؟ هتجيب ابرة زي دي وتقفلها من تحت. خلاص. ادي واحدة، التانية، وادي التالتة. خلاص. قال لي تمام. قال لي هتحط هنا تمام شوية برضو نشارة الخشب اللي جبناها من حبة في الخاصية اللي قبلها، وهتمسك انت بايدك الابرة تمام كده بالحتة اللي فوق بتاعتها. حلو. قال لي حلو. تعالى بعد كده هنا المادة السائلة هحط هنا شوية مية. حلو. وهجيب برضو المكبس بتاع الابرة دي تمام واسيبه فوق. تعالى شوية بعد كده احط هنا
شويه غاز. حلو. وادي المكبس بتاعي بتاع الابره. جرب انت كده، هاتها وجربها في البيت. تمام. ادي ماده صلبه وادي ماده سائله وادي ماده غازيه. لما جيت جربت يا مستر، ايه اللي حصل؟ قلت لك ايه يا حماده اللي حصل؟ قلت له يا مستر ان عندي في الماده الصلبه وانا بضغط على الابره مش بتدوس، مفيش مساحه ان انا ادوس. طب وهنا في الماده السائله؟ قال لي بص يا مستر والله انا حسيت ان هي بدات تدوس بس مش قوي، يعني مش برضه، لا مش هي. طيب في الماده الغازيه؟ قال لي لا لقيتها بتدوس عادي وانا قافلها من تحت مش فاتحها. تمام. يبقى بلاقيها ان هي لا عادي. تمام. حلو. قال لي حلو. قال لي بقى لاحظت من هنا استنتجت ايه؟ استنتجت ان الماده الصلبه غير قابله للانضغاط. حلو. حلو. قال لي طب بالنسبه للمواقع؟ قال لي يا مستر انا عندي المواقع بتنقسم لحاجتين، ماده سائله وماده غازيه. قال لي اكتشفت ان الماده السائله برضو غير قابله للانضغاط. حلو. قال لي حلو. طب الماده الغازيه؟ قال لي لا الماده الغازيه قابله للانضغاط، بتضغط عادي. تمام. ايوه اللي هو ايه، زي ما انت بتفضل تعيط كده على جنب وتفضل جوه يضغطوا عليا كمان، يضغطوا عليا كمان، هو نفس الكلام. الماده بتقول لك كده، انت الماده بتقول ما انت بتضغط تقول لك افضل اضغط عليا كمان، افضل اضغط عليا كمان. ان هي كده طالما هي بتضغط عليك فانت كده ايه، قادر على الضغط اللي بيحصل ده. اتفقنا؟ طيب. قال لي بقى قابليه الانضغاط التعريف بتاعها، قال لي هي امكانيه تقليل الحجم عند زياده الضغط. بمعنى انت دلوقتي عندك مذاكره قد كده وقاعد بتعيط في كورنر ايه، في النوتي كورنر. حلو. وقاعدين هم كل شويه يقول لك يا ابني ذاكر يا ابني ذاكر يا ابني ذاكر، فبيضغطوا عليك، فكتر الضغط ده خلاك ايه، تعيط. خلاص. يبقى هم برضو المواد ليها نفس الكلام، هي امكانيه تقليل الحجم عند زياده الضغط الواقع عليها. طب تعالى كده نشوف، وانت بتضغط على الماده الصلبه هل حجمها اتغير؟ قال لي لا، لا يتغير الحجم. حلو. قال لي حلو. طب خش على الماده السائله، هل الماده السائله حجمها بيتغير؟ قال لي برضو لا، هي ما اتضغطتش فطبيعي الحجم ثابت. طب الماده السائله؟ قال لي لا الماده السائله الحجم متغير، اتغير عادي. صح؟ مش طالما قبلت الضغط يبقى هي بتتغير. خلاص. يبقى راجع معايا خاصيه الحجم وقابليه الانضغاط. قال لي قابليه الانضغاط هي امكانيه تقليل حجم الماده نتيجه الضغط الواقع عليها. تمام. قال لي الماده الصلبه غير قابله للانضغاط. طب انا عندي نوع تاني من المواد، قال لي اللي هي المواقع. المواقع ديت بتنقسم ماده سائله وماده غازيه. تمام. قال لي الماده السائله غير قابله للانضغاط، اما الماده الغازيه بتنضغط عادي. الماده الصلبه طالما هي غير قابله للانضغاط فاصبحت ان هي حجمها ثابت. الماده السائله برضه حجمها ثابت. طب الماده الغازيه حجمها متغير لان هي قابله للانضغاط. يبقى كده خدت تاني خاصيه معانا. نخش على الخاصيه الثالثه وهي قابليه الانتشار. قابليه الانتشار. بص يا معلم، عندي هنا وليكن ادي حوض وادي التاني وادي التالت. حلو. التلاتة هنا وليكن هحط فيه نشارة الخشب اللي قلت لك عليها. تمام. والتاني هحط فيه ميه، والتالت هحط فيه شوية غاز. تمام. قال لي تمام. طيب هات بقى انت الحبر بتاع القلم بتاعك وفضيه هنا. حلو. وهنا معلش هنبوظ 3 اقلام عشان نحطهم ايه في الاحواض بتاعتنا. وادي التالت. اتفقنا؟ قال لي اتفقنا. جيت وانا بحط الحبر بتاعي في الماده الصلبه لقيته ما دخلش ما بين الجزيئات بتاعته. تمام. بيدخل بصعوبه. بيدخل ايه؟ بصعوبه. طيب الحبر في الميه هتلاقيه بدا ان هو ينتشر. صح؟ صح. قال لي طب في المرحله الثالثه، قال لي في الحبر
لقيت برضو ان هو بينتشر، ده بينتشر اسرع، بينتشر اسرع. تمام. قال لي بقى نستنتج مما سبق ان سرعه الانتشار في الماده الصلبه بتكون صغيره، اصغر من سرعه الانتشار في الماده السائله، والماده السائله والماده الصلبه سرعه الانتشار فيهم اقل من الماده الغازيه. يبقى بيجي لي هنا سؤال مهم بيقول لي ان اشهر المواد او اسرع المواد التي تنتشر فيها المواد الاخرى، هقول له المواد الغازيه. تمام. يبقى هو الانتشار هو حركه جسيمات الماده من منطقه التركيز الاعلى الى منطقه التركيز الاقل. بمعنى هل هنا كان في حبر اصلا في الاول؟ لا. طب انا بقى بدات ازود الحبر دوت، الحبر ده لما بدا يزيد هنا بدا ان هو ينتشر. هل هينتشر قوي؟ هو هينتشر، هيدخل ما بين جزيئات الخشب بس مش بسرعه. تمام. هياخد وقت عقبال ما ينتشر. اما في الميه لا، لقيته بدا ان هو بيدخل ما بين الجزيئات. اي نعم مش بسرعه قوي، بس بدا ان هو يدخل بين جزيئات الميه. طب تعالى في الغاز، لا الغاز ما شاء الله لقيته سرح مره واحده. تمام. فقال لي ان سرعه الانتشار في المواد الصلبه اقل من المواد السائله، اقل من المواد الغازيه. يبقى اسرع ماده في الانتشار بتاعها هي المواد السائله، الغازيه. تمام. حلو. فتعالى بقى نكمل اهو. يبقى الانتشار قال لي هي حركه جزيئات الماده من منطقه التركيز الى منطقه تركيز اعلى. اتفقنا يا شباب؟ طيب تعالى نكمل مع بعض. افتح كده كتاب الامتحان معايا صفحه 15 وتعالى نحل شويه الاسئله دي مع بعض. تعالى كده اعلمك الاستراتيجيه اللي انت تمشي بيها تحل الاسئله. تمام. قال لي بص، همسك السؤال هقرا السؤال كويس قوي. تمام. قال لي هنا تتشابه المواد الصلبه مع المواد السائله في. تمام. هفتكر كده من الدرس هي المواد الصلبه والمواد السائله كانوا مع بعض بيتشابهوا فين؟ قال لي بيتشابهوا في تاني خاصيه اللي هي بتاعه الانضغاط، اللي هي ثبات الحجم. طب تعالى كده بص، ثبات الشكل هقول له لا. طيب ثبات الحجم ممكن تكون هي الاجابه، خليها معانا دلوقتي. طيب قابليه الانسياب قال لي لا، الماده الصلبه لا تنساب. طب الماده السائله قال لي التنساب. يبقى الاثنين مش بيتشابهوا مع بعض في دي. طب سرعه الانتشار قال لي لا، خلي بالك هم الاثنين بينتشروا، بس سرعه المواد الصلبه اقل من سرعه المواد السائله. يبقى هم مش بيتفقوا مع بعض هنا. يبقى الاجابه الصح بتاعتي ثبات الحجم. اتفقنا؟ طيب تعالى كده، زياده حجم كره عند نفخها بالهواء يعني ان الهواء نقط. بص كده تعالى ارجع معايا في الانتشار. تمام. قال لي الانتشار بالنسبه للحاله الغازيه، هديك مثال صغير. عندي وليكن ادي كيس بلاستيك وادي كيس تاني. حلو. اللي حلو، تعالى كده حط لي هنا في الكيس ده وليكن 250 ملي في الكيس ده. تمام. قال لي ان الحاله الغازيه اي غاز هحطه هنا هياخد الشكل بتاع الكيس كله كامل، مش هيسيب في حته غير لما يطير فيه الغاز بتاعنا. خلاص. طيب تعالى امسك الكيس ده واقطع منه حته او صغرناه. لما قطعناه وحطيت هنا الغاز لقيته برضو هيشغل 250 ملي، مش هيصغر، لا بالعكس ده هو هياخد برضو الحجم بتاعه، هياخد شكل تمام الكيس اللي هو محطوط فيه. فبص كده السؤال بيقول لي ايه؟ بيقول لي زياده حجم كره عند نفخها بالهواء يعني ان الهواء له كتله. هو احنا عارفين ان هو له كتله بس لا. تمام. لا يمكن رؤيته. ماشي، بس برضه مش دي اللي انا عايزها. انا عندي لما انا باجي انفخها تمام ايه اللي بيحصل؟ قال لي لا ينتشر. لا طبعا ده هينتشر وهياخد تمام شكل البالونه كلها او الكره كلها. قال لي معنى كده ان هي بيشغل حيز. تمام. بيشغل حيز. خلاص. طيب تعالى معايا السؤال رقم 3 بيقول لي الجدول التالي يوضح تصنيف بعض المواد تبعا ليه. بص على الجدول. عندي المجموعه الاولى بخار ميه. بخار الميه ده يعتبر ماده غاز. طب والهواء برضه غاز. تمام. طيب تعالى المجموعه الثانيه قطرات الندى او قطرات الندى اللي هو بيبقى الصبح دوت. قال لي دوت ماده سائله. طب وقطرات المطر برضه ماده سائله. طيب تعالى كمل. الحديد قال لي الحديد دوت ماده صلبه. والتلج برضه ماده صلبه. خلاص.
يبقى هنا اكتشفت ان هو بيوزع على حسب الحاله الفيزيائيه، ولا نوع الماده ولا الشكل ولا قابليه الانضغاط، ده كلهم على حسب الحاله الفيزيائيه بتاع كل ماده. تمام؟ خش معايا الاسئله اللي بعد كده. بيقول لي اهو اناء فارغ مغلق زي الكيسه اللي قلت لك عليها، فيها 250 سنتيمتر مكعب من غاز معين، سحبت من الغاز دوت 40 سنتيمتر مكعب من الهواء الموجود فيه، ايه الحجم اللي هيتفضل جوه؟ انا دلوقتي عندي الحجم بتاع الاناء هو 250، حطيت فيه شويه غاز، فطبيعي ان الغاز هيملى ال 250. طيب سحبت منه 40، قال لي برضه هتفضل 250. ازاي يا مستر وانا مش سحبت منه؟ سحبت منه بس برضه الاناء حجمه او الشكل بتاعه لسه ثابت، فطبيعي ان الغاز بعد ما يتسحب منه هيبقى عنده حريه ان هو يملى تاني ال 40 اللي اتسحبوا، فهيفضل الحجم بتاعه ثابت. خلاص؟ طيب خش على السؤال اللي بعد كده. بيقول لي توجد الماده في 3 حالات اساسيه، احنا عارفين صلبه وسائله وغازيه. قال لي اذكر خاصيتين تشترك فيهم كل المواد. ابسط حاجه هقول لك هاتها بالتعريف. ايه التعريف؟ تعريف الماده هو ايه؟ هو كل ما له كتله وحجم ويشغل حيز من الفراغ. هتقول لي الخاصيتين ان كل المواد لها كتله ولها حجم. خلاص؟ ادي خاصيتين، ما دي خاصيه والثانيه خاصيه. خش على سؤال رقم 2. بيقول لي اذكر خاصيه تتفق فيها المواد السائله مع المواد الغازيه وتختلف عن المواد الصلبه. افتكر كده انا عندي 3 خصائص: الانسياب، الانضغاط، والانتشار. حلو؟ قال لي حلو. طيب الانتشار دوت هل كلهم بينتشروا؟ بينتشروا بس السرعات مش شبه بعضها، يبقى لا. الانضغاط قال لي عندي السائله لا تنضغط، الصلبه لا تنضغط، طب الغازيه تنضغط. طب انا عايز العكس بقى، يبقى الانضغاط لا. تمام؟ طيب تعالى بص على الانسياب. قال لي الماده الصلبه لا تنساب، اما السائله والغازيه الاثنين بتنساب، فتعتبر دي الاجابه الصح. هي دي الخاصيه اللي بتشترك فيها المواد السائله مع المواد الغازيه وتختلف فيها عن المواد الصلبه. كمل معايا. بيقول لي هنا اكتب المصطلح العلمي: كل ما له كتله ويشغل حيز من الفراغ. تمام؟ قال لي ده تعريف الماده. تعريف الماده. طيب المواد التي تاخذ شكل الاناء الحاوي لها. افتكر كده هي الماده السائله والماده الغازيه، سميتهم مع بعض في اسم واحد باسم الموائع. خلاص؟ طيب قال لي بص التعريف الثالث: حركه الدقائق من المنطقه الاعلى الى المنطقه الاقل على طول من غير ما افكر. دي خاصيه الانتشار. خاصيه الانتشار. طيب تعالى كده رقم 4. بيقول لي قابليه الموائع اللي هي المواد السائله والغازيه للتدفق بسهوله، ان هي بتنساب بسهوله، بمعنى اصح يبقى دي خاصيه الانسياب. اتفقنا؟ تمام؟ حلو الكلام. قال لي يلا بينا نخش على بعد كده. علل لما ياتي: شم عبير الزهور في النهار اكثر من الليل. يعني بمعنى صح انا بشم ريحه الورد الصبح اكتر من بالليل. عايز اقول لك على حاجه، انا الاسئله دي حاططها لك برضه عشان اعرفك فيها شويه معلومات، فركز معايا فيها. المعلومه اللي انا حاطط لك عشانها السؤال ده بيقول لي هنا ان الانتشار ده بيزداد بزيادة درجة الحرارة. الانتشار بيزداد بزيادة درجة الحرارة. طب تعالى طبق بقى المعلومة دي على السؤال بتاعنا. بيقول لي ايه؟ ان انا الصبح بشم ريحة الزهرة او الوردة اكتر من بالليل. ليه؟ هقول له لان انا الصبح درجة الحرارة بتكون عالية. تمام؟ فالانتشار بيزداد بزيادة درجة الحرارة، فطول ما الحرارة عالية الانتشار ماله بيزيد، اما بالليل درجة الحرارة منخفضة. تمام؟ فكل ما الحرارة تنخفض الانتشار
بيقل، فاصبح ان انا بشم الريحه الصبح ليه؟ عشان درجه الحراره عاليه، فاصبح ان انا بشم الريحه علشان درجه الحراره عاليه، درجه الحراره عاليه فالانتشار بيزيد. اتفقنا؟ تمام؟ يبقى دي معلومه مهمه خلي بالك منها. خلاص؟ تعال خش بعد كده. اختلاف الزيت عن الهيدروجين في قابليه الانضغاط. ده سؤال مباشر سهل ما فيهوش اي حاجه. هتقول له هنا لان الزيت ده ماده سائله، تمام؟ والهيدروجين ماده غازيه. ايه يا مستر هم مش بسميهم مواقع مع بعض شبه بعض؟ بس خلي بالك هو بيكلمك في انهي خاصيه؟ هو بيكلمك في الانضغاط. بيكلمك في ايه؟ في الانضغاط. هتقول له هنا لان الزيت ماده سائله والهيدروجين ماده غازيه، ده غير قابله للانضغاط وده قابل للانضغاط. خلاص؟ اتفقنا يا شباب؟ يلا كمل معايا، عيد تركيزك كده، يلا كمل. بص يا بطل، هنخش بقى على حاجه جديده دلوقتي اسمها النموذج الجسيمي للماده. النموذج الجسيمي للماده. خلاص؟ قال لي احنا عندنا عرفنا في اول حصه وعرفنا في سنه اولى ان الماده عندي دي بتتكون من حاجتين، قلنا جزيئات وذرات. صح؟ برضه انا مش عايز اوجع قلبي كل شويه اقول ذرات وجزيئات، لا بقى ايه، مفيش. انا اصلا بكسل اذاكر، فهقول الكلمتين مع بعض، لا انا هدمجهم مع بعض هم وهم قاعدين في قاعده من قعدات القهوه بتاعتهم. تمام؟ قال لي سمينا الحاجات الصغيره اللي داخل الماده دي، حطيناهم في باكج زي ما بيقولوا مع بعض وسميناهم باسم الجسيمات. سميناهم باسم ايه؟ الجسيمات. تمام؟ وخد المعلومه دي مني عشان انت حبيب قلبي. تمام؟ هي مش عندك في المنهج بس ممكن يرخم عليك فيها في الاسئله ويقول لك من اكبر النظريات بقى اللي نجحت وفعلا وضحت الخصائص دي هي نظريه العالم دالتون. خدته في سنه اولى. تمام؟ خدته في سنه اولى وان هو اول واحد اكتشف الحاجات اللي جوه الماده اللي هي الذرات والجزيئات. يبقى ركز معايا، انا كده سميت الذرات والجزيئات دي مع بعض باسم حاجه اسمها الجسيمات. اسمها ايه؟ الجسيمات. زي ما لو تفتكر معايا في سنه اولى كنا بنقول عليها حاجه جسيمات دون ذريه. فاكر؟ تمام؟ فهسميها معايا الجزيئات. واللي اكتشف الكلام ده هو العالم دالتون. قال لي يا حاج دالتون هتعمل لي ايه؟ قال لي انا هحط نظريات فروض بقى للنظريه دي. تمام؟ تعالى كده استرجع معايا. انا عندي جسيمات الماده الصلبه قلنا بتبقى عامله كده، صح؟ يبقى شكلها عامل كده. يديني مثال عليها زي الحديد والخشب. الحديد والخشب. خلاص؟ طيب تعالى بعد كده جسيمات الماده السائله بلاقيها ان هي بتبدا تبعد شويه. تمام؟ بسميها زي مثلا امثله عندي زي الميه والزيت. الميه والزيت. خلاص؟ قال لي حلو. هتلاقي عندك برضو في الكتاب في امثله تانية بس دي انا بوضحها لك يعني ايه اشهر حاجه انت عارفها بدل ما تتلخبط. طب الماده الغازيه قال لي هو عندي كده تبقى ابعد كتير وكل ذره مستقله بذاتها كده بتتحرك في اتجاه مختلف. حلو؟ قال لي حلو. جسيمات بقى الماده الغازيه دي زي ايه؟ زي مثلا عندك مثال ابخره البروم. عنصر عندنا اسمه البروم. الابخره بتاعته دي بتنتشر فين؟ بتنتشر في الغازات اللي حوالينا. تمام؟ يبقى عندي كل واحده ليهم فيها بقى حاجات معينه. بص زي هنا المسافات البينيه وقوة الترابط بص مختلفة. هنا هلاقيها بدأت تقل شوية، هنا هلاقيها بص قليلة خالص، مفيش أصلا مسافات بينية يعتبر، كل واحد لوحده أهو. المسافات البينية والقوة الترابط ما بينها مش قوية قوي. فالعالم دالتون قال لي أنا همسك كل مادة وأدرس الخصائص بتاعتها، أدرس الخصائص بتاعتها. تعالى كده نخش. أول حاجة قبل ما أدرس عايز أعرف الفروض بتاعت النظريه اللي انت حطيتها لي يا عم دالتون. قال لي يا مستر احمد هحط 6 فروض. 6 فروض تبقى حافظهم زي اسمك اهو، حفظ. حط تحتيها مليون خط، تبقى ماشي كده في البيت طول النهار رايح جاي ماسك الورقه بتحفظ ايه يا ابني؟ بحفظ النظريات بتاعت نظريه الحاج دالتون. تمام؟ قال لي اول حاجه دالتون حطيتها ايه هي؟ قال لي انا هحط ان اول حاجه جسيمات الماده صغيره جدا.
وما اقدرش ان انا اشوفها بالعين المجرده. هل حضرتك تقدر تشوف الذره؟ لا. هل حضرتك تقدر تشوف الجزيء الصغير؟ قال لي لا. طيب يبقى اول حاجه جسيمات الماده صغيره جدا لا ترى بالعين المجرده. طب جسيمات الماده الواحده؟ قال لي جسيمات الماده الواحده متماثله. يعني انا دلوقتي عندي ماده زي الميه، تمام، الجزيئات بتاعتها دي كلها كل واحد فيهم زي التاني بالظبط، تمام. قال لي يا جسيمات الماده الواحده متماثله، بس ان هي بتختلف من ماده الى اخرى، بتختلف من حاجه لماده تانيه. يعني غير ان انا مثلا عندي الميه، تمام، جزيئاتها بتختلف عن الحديد او الخشب. خلاص. قال لي تعالى كمل. تختزن جزيئات الماده طاقه وضع، حاجه اسمها طاقه وضع، درستها في سنه اولى الترم الثاني. قال لي طاقه الوضع دي ايه سببها؟ قال لي سبب قوه التجاذب اللي موجوده بين الجزيئات، قوه التجاذب الموجوده بين الجزيئات. خلاص. يبقى جواها طاقه وضع. افتكر معايا، يبقى اول حاجه قلناها ان جزيئات الماده صغيره جدا لا ترى بالعين المجرده. تاني حاجه جزيئات الماده الواحده متماثله تماما وتختلف من ماده الى اخرى. تالت حاجه ان كل ماده جواها قوه او طاقه وضع. طاقه الوضع ديت ايه السبب بتاعها؟ قال لي السبب بتاعها قوه تجاذب بينها وبين بعضها. طيب كمل. قال لي بقى مش انا عرفت ان الماده بتختلف بسبب المسافات البينيه؟ قال لي خلاص، يبقى المسافات البينيه هي السبب في اختلاف الحاله الفيزيائيه. الحاله الفيزيائيه هي موجوده في الصوره الصلبه ولا الصوره السائله ولا الصوره الغازيه. طيب خامس حاجه، اربط على طول اي حاجه عندها طاقه وضع طبيعي على طول يبقى عندها حاجه اسمها طاقه حركه. اخدتها برضو قبل كده في سنه اولى الترم الثاني. ليه؟ لان جزيئات الماده على طول في حاله مستمره. ايه ده مستر؟ يعني دلوقتي انا حاطط القلم ده كده، هل القلم بيتحرك؟ جزيئات جواه بتتحرك عادي مش ثابته، بتهتز، بتعمل اهتزاز، تمام، تفضل تتهز كده، تمام، دي الحركه بتاعتها. اتفقنا؟ طيب الاخيره قال لي ان حركه الجسيمات دي وسرعتها تختلف باختلاف حسب نوع او حاله الماده بتاعتها. يعني سواء الماده السائله الحركه بتاعتها غير الغازيه غير الصلبه. خلاص. يبقى دي فروض النظريه بتاعت الجسيمات للماده. تعالوا نراجعهم مع بعض تاني. اول حاجه الماده بتوجد في جسيمات صغيره لا ترى بالعين المجرده. تاني حاجه جزيئات او جسيمات الماده متماثله وتختلف من ماده الى اخرى. برافو عليك، قول معايا سامعك. تاني حاجه او تالت حاجه كل ماده عندها طاقه وضع. طاقه الوضع دي نتجت ليه؟ عشان لما يجي لك علل تقول له بسبب قوه تجاذب بين الجسيمات الموجوده او الجزيئات الموجوده بينها. رابع حاجه قال لي في مسافات بينيه ما بين كل ماده موجوده، فالمسافات البينيه دي بتغير لي من الحاله الفيزيائيه. خامس حاجه طالما قلت لك عندي طاقه وضع يبقى عندي طاقه حركه. طاقه الحركه ديت ليه؟ لان جزيئات الماده او جسيمات الماده في حاله حركه مستمره. سادس حاجه والاخيره في الفروض قال لي ان السرعه بتاعت اي ماده بتختلف على حسب ايه؟ حالتها، على حسب الحاله بتاعتها. طيب تعال نشوف سلوك وخصائص الماده الصلبه. هنمسك واحده واحده. راجع معايا كده اهي، ادي الماده الصلبه. هتلاقي الجزيئات بتاعتها قريبه من بعض. حطها لك مثال في كتاب المدرسه زي انت وزمايلك، انت والبت نوسه وانتوا قاعدين جنب بعض في الفصل، تبقوا قريبين قوي من بعض، صح؟ تمام؟ فده المثال اللي هو حطه لك في كتاب المدرسه. تعالى بقى نمسك واحده واحده. قال لي قوه تجاذب بين جسيمات الماده الصلبه. الماده الصلبه قوه التجاذب ما بينها مالها كبيره جدا، كبيره جدا، صح؟ قوه التجاذب ماسكين في بعض جامد جدا. وده هيمثل لي خاصيه من الخصائص اللي اخدناها من شويه اللي هي بتاعه الانسياب. حلو؟ قال لي حلو. هل الماده الصلبه دي بتنساب؟ قال لي لا، لا تنساب. وشكلها بيكون ثابت لا يتغير. حلو؟ يبقى هو ربط لي اول حاجه قوه التجاذب بخاصيه الانسياب، بخاصيه الانسياب. خلاص؟ طيب تعالى بعد كده المسافات البينيه بين جزيئات الماده. انا قلت لك من شويه الماده الصلبه المسافات البينيه بتاعتها صغيره جدا.
طب طالما هي صغيره جدا، هل هي خليتها قابله للانضغاط ولا لا؟ قال لي يبقى هنا هو هيربط المسافات البينيه بخاصيه الانضغاط. هل هي هتنضغط؟ قال لي لا، يبقى لا تنضغط. فطالما لا تنضغط يبقى الحجم بتاعها ماله؟ سامعك، الحجم بيكون ثابت. حلو؟ قال لي حلو. قلت له طيب عايز اعرف بقى حركه الجسيمات، مش انا قلت لك ان اي ماده لها طاقه حركه بسبب اهتزاز الجزيئات؟ قلت لي اهو. قال لي ان الماده الصلبه مش بتتحرك قوي، بتبقى الاهتزاز بتاعها كده في موضعها، بيبقى عندك الذره اهي تلاقيها بتعمل كده بسيط. يبقى حركه جسيمات الماده الصلبه دي هقول ان هي بطيئه، تمام. فاصبح ان حركه جسيمات الماده طالما هي بطيئه يبقى هربطها بخاصيه الانتشار، واقول ان الانتشار في الماده الصلبه يكون بطيء. اتفقنا؟ خلاص. طبعا انا الكلام ده مبسطهولك، هتلاقي عندك في الكتاب مكتوب بشكل تاني، عايز تاخد بالشكل ده تمام، عايز تحفظ اللي في الكتاب انا معاك، اهم حاجه تبقى فاهم الفكره العامه بتاعه الشكل دوت. خلاص. يبقى كده اول حاجه دي خصائص الماده الصلبه. قوة التجاذب كبيرة فالانسياب هيكون قليل. طب المسافات البينية صغيرة يبقى الانضغاط مش هتنضغط. طب الحركة بتاعت الجسيمات بتتحرك كده فالحركة بتاعته هتكون بطيئة جدا. خلاص؟ أو الانتشار فيها هيكون بطيء. خش بعد كده على الحالة السائلة. بص هتبقى عاملة كده زي ما اتفقنا. مثلها لك في الكتاب ان وانتوا ماشيين مع بعض في الفسحه، تمام، بتلاقي ان انت هنا مثلا اهو، والبت نوسه هنا، بنت نجلاء هنا، كل واحد فيكم بعيد شويه عن التاني. خلاص. طيب خش بعد كده تعالى نمسك برضو نفس الثلاث حاجات اللي مسكناهم في الماده الصلبه. قال لي هنا قوه التجاذب بين جسيمات الماده السائله، قوه التجاذب ايه؟ متوسطه. تمام، متوسطه. طب تعالى اربطها بخاصيه الانسياب. قال لي الماده الصلبه تنساب، الماده السائله تنساب. طب شكلها ثابت ولا متغير؟ قال لي طالما تنساب يبقى شكلها هيكون متغير. شكلها ايه؟ متغير. طيب خش على تاني حاجه، المسافات البينيه بين الجسيمات. قال لي المسافات برضو تعتبر متوسطه. تمام. طب هي قابله للانضغاط، يبقى انا هربط برضو هنا بالانضغاط. هل هي هتنضغط ولا لا؟ قال لي الماده السائله لا تنضغط. طيب الانضغاط مربوط بالحجم، الحجم هيبقى ثابت ولا متغير؟ قال لي حجمها هيبقى ثابت. اتفقنا؟ تمام؟ طيب خش بعد كده حركة الجسيمات في المادة، معلش هتشيل الصلبة وتخليها السائلة. تمام؟ حلو؟ هنخصم له اللي عمل كده، معلش حقكم عليا. يبقى حركة الجسيمات في المادة السائلة. خلاص؟ حركة الجسيمات في المادة السائلة مالها؟ قال لي برضو بتتهز الجزيئات جوه بس بشكل أكبر. قال لي إن هنا هتاخد حرية بسيطة، هتبدأ الجزيئات تاخد حريتها. تمام؟ فأصبح عندي إن الانتشار في المادة السائلة بيكون سريع. بيكون ايه؟ سريع. خلاص؟ يبقى دي كده المادة السائلة. اتفقنا؟ طيب نخش بعد كده على الحالة الثالثة، المادة الغازية. قال لي الجزيئات بتاعته كل واحد في حتة، مثلها لك في الكتاب عندك بانت برضو اهو. خلاص وصلت البيت، بنت نوسة في البيت، نجلاء برضو وصلت البيت، فكل واحد فيكم بعيد عن التاني. طيب تعالى كده، قوة التجاذب بين جسيمات المادة الغازية، بين جسيمات المادة الغازية ضعيفة. ليه؟ لأن بص كل واحد فيهم في حتة مختلفة فهتبقى ضعيفة. طيب الضعيفة دي هتخليها في الانسياب بتنساب بسهولة ولا لأ؟ قال لي تنساب
طيب الشكل بتاعها هيتغير ولا ثابت؟ قال لي طالما تنساب يبقى الشكل بيتغير. تمام. قال لي طيب المسافات البينية بقى بينها، قال لي برضو ضعيفة أو كبيرة. ضعيفة أو كبيرة. طيب طالما كبيرة يبقى الانضغاط بتاعها هيبقى سهل ولا صعب؟ قال لي هيبقى سهل، يبقى المادة السائلة تنضغط. وطالما تنضغط يبقى الحجم بتاعها، برافو عليك، متغير. اتفقنا. هتغير برضو هنا دي وهتخليها الغازية. حلو. قال لي هنا حركة الجسيمات بقى في المادة الغازية مالها؟ قال لي سريعة جدا. خلاص انا اعطيته، بص اعطيته هنا ايه؟ مساحات اهو يمشي فيها براحته، فهتبقى حركة الجزيئات مالها كبيرة، فاصبح عندي الانتشار بتاعها، الانتشار ان هي قابلة للانتشار، فالانتشار هيصبح سريع جدا. طب يا مستر انا عايز افهم الحتة دي بيجيب لي فيها سؤال ازاي؟ مثلا وليكن يجيب لك هنا في الحالة الصلبة يقول لك قوة تجاذب، علل يكون شكل المادة الصلبة والشكل والحجم ثابتين. هتقول له ليه؟ هتقول له لان هنا بالنسبة للشكل قوة التجاذب بين جزيئات المادة كبيرة فهتبقى قابلة للانسياب، وهنا بالنسبة للحجم هتقول له المسافات البينية بين المادة كبيرة فهي قابلة غير قابلة المسافات البينية ايه؟ صغيرة، فهتبقى غير قابلة للانضغاط، فالحجم هيبقى ثابت، يبقى ليها شكل وحجم محددين او ثابتين. نفس الكلام هتلاقي هنا بيقول لك الشكل متغير بس الحجم ثابت، هتقول له لان في المادة السائلة قوة التجاذب دي متوسطة، فالمادة السائلة مالها؟ المادة السائلة تنساب فالشكل هيبقى متغير. طب المسافات البينية هتقول له برضو ان هي متوسطة فغير قابلة للانضغاط، فالحجم هيبقى ثابت. ده شكل السؤال بيجي لك كده في الامتحان. يلا نكمل مع بعض، ركز معايا. هندخل على مفهوم جديد اسمه الحركة البراونية، مش براونيز عشان ما تفضلش ايه تهزر. طيب بص يا معلم، عندي واحنا قاعدين بالليل على قهوة العلماء عالم من العلماء قاعد اسمه العالم براون. حلو. وهو قاعد معانا على القهوة لقيناه قاعد مكتئب. مالك يا ابني؟ اصل انا فركشت. اخد بعضه وراح قاعد على البحر. وهو قاعد على البحر لقى ان في تراب بينزل بيقع في الميه. تمام. التراب ده وهو بيقع في الميه على سطح الميه بيتحرك حركه عشوائيه في جميع الاتجاهات، حركه عشوائيه في جميع الاتجاهات. فقال لك لا، ما انا بقى مش هبقى مفركش وقاعد مكتئب واصحابي قاعدين على القهوه عمالين يطلعوا نظريات، فانا هطلع نظريه. يا عم يهديك يرضيك هطلع نظريه. طيب هتطلع لنا ايه يا عم براون؟ قال لي هطلع نظريه اسمها الحركه البراونيه. اهو ده العالم براون. تمام، روبرت براون. قال لي هطلع حاجه اسمها ان انا اكتشفت ان الميه ماده سائله ودي من الموائع. صح؟ قال لي صح. قال لي بقى انا لاحظت ان الميه اهي وليكن ده سطح الميه، عندي هنا اتربه تراب او حاجه اسمها حبوب لقاح، لقيتها ان هي بتتحرك جوه على سطح الميه حركه عشوائيه. حركه ايه؟ عشوائيه. فهو اخد عينه من ده وراح يدرسها على الميكروسكوب، لان فعلا كل واحد فيهم من الجزيئات دي بيتحرك في اتجاه مختلف عن التاني. حلو. فقال لي انا النظريه بتاعتي هتقول لي ايه؟ قال لي هتقول لي ان الحركه البراونيه، قال لي الحركه البراونيه دي هي حركه عشوائيه. حركه ايه؟ عشوائيه. حلو. لجسيمات الماده، لجسيمات الماده اللي هي الاتربه او حبوب اللقاح على سطح المائع. حلو. بس كده؟ قال لي بس كده، دي النظريه اللي انا اكتشفتها. يا عم ايه اللي انت، هو دي نظريه انا هحطها والعيال هتدرسها. خلاص. ايه هي؟ قال لي لما الاتربه او حبوب اللقاح بتقع على سطح حاجه معينه من الموائع، تمام، سواء سائله او غازيه، هتلاقيها انها بتتحرك بحركه عشوائيه، مش كلها في نفس الاتجاه، واحده في اتجاه كده واحده في اتجاه كده، كل واحده فيهم في اتجاه مختلف.
خلاص ده كده يعتبر التلخيص بتاع الحركه البراونيه للعالم روبرت براون. طيب عندي بقى بص بعد اللي خدناه ده كله السؤال بيجي ازاي في الامتحان. السؤال بيجي ازاي في الامتحان على درس النهارده؟ بيقول لي فيما يفسر او في مفسر ما يلي، تمام؟ هل محلات الجزاره بتبيع لحمه؟ لا مش اللي جت في دماغك، دي حاجه تانية. فسر ما يلي في ضوء فروض نظريات الجسيمات للماده، يعني انا عايز ادرس الحاجه دي في ضوء اللي انا اخدته من شويه. ايه هي؟ قال لي صعوبه تكسير قطعه من الصخور. طيب هتمسك واحده واحده، هتقول له وانت المثال اللي انت جايبه لي دوت عن ايه؟ قال لي صخور. طب الصخر دي ماده صلبه صح؟ قال لي صح. طيب الماده الصلبه دي مش جواها قوه تجاذب؟ قال لي اه. طب يا مستر قوه التجاذب بتاعتها عاليه. حلو وصلنا لنقطه. طيب تاني نقطه عندي مسافات بينيه. طيب المسافات البينيه ما بين جزيئات الماده الصلبه كبيره ولا صغيره؟ قال لي صغيره جدا. صغيره جدا صح؟ قال لي صح. طيب يبقى المسافات البينيه صغيره وقوه التجاذب عاليه. ايه اللي هينتج عن كده؟ هينتج عن كده ان قوه الترابط هتكون كبيره جدا، عشان كده ما بعرفش اكسر الصخره دي. ده كده حل السؤال. بس طبعا حضرتك هتكتبها له ازاي؟ هتقول له اول حاجه لان الصخور دي مواد صلبه، المواد الصلبه قوه الترابط او قوه التجاذب فيها بتكون كبيره جدا، والمسافات البينيه بين الجزيئات صغيره جدا، فقوه الترابط بتاعتها هتكون كبيره جدا فلا يمكن تكسيرها. هتلاقيها مكتوبه عندك في الكتاب. طيب تعالى بعد كده الماده ذوبان ملح الطعام في الميه. ذوبان ملح الطعام في الميه. هيقول لي ليه؟ هقول له طب الميه دي ماده ايه؟ هيقول لي ماده سائله. طيب قوة التجاذب قال لي ان هي متوسطه. طيب المسافات قال لي برضه متوسطه. طب ما طالما الاثنين متوسطين، مش انا لما جيت مثلت لك او رسمتها لك لقيت ان الجزيئات مش قريبه قوي من بعض، ففي ما بينهم مسافات، فالمسافات ديت ايه اللي بيحصل؟ الملح الصلب ده بيدخل يقعد جواها، الملح الصلب بيدخل يقعد جواها. خلاص؟ فقال لي هنا ان هنا عندي المسافات في القوه الترابط متوسطه، وبرده هتكتبها له بنفس الطريقه اللي قلت لك عليها في الماده الصلبه. طيب تعالى بعد كده الماده الغازيه اهو، انتشار دخان الشمعه في الهواء. ليه؟ قال لي عشان الهواء ده ماده غازيه. طيب قوه التجاذب مالها؟ قوه التجاذب مالها ضعيفه او صغيره. طيب والمسافات البينيه برضو هتبقى كبيره جدا. فانا عندي ما بين جزيئات الغاز مسافات بيخش يقعد فيها ايه؟ الدخان بتاع الشمعه. تمام؟ فاصبح هنا ان قوه الترابط صغيره، وممكن اقول تكاد ان هي تكون منعدمه، مش موجوده اصلا، يبقى صغيره او منعدمه. خلاص؟ ده شكل السؤال اللي بيجي لك في الامتحان. طيب تعالى كمل. بص بقى ركز معايا في الحته دي، دي خلاص اخر حته في معايا في الحصه، بس مهمه جدا جدا جدا. انت دلوقتي قاعد في الامتحان، تمام؟ وجا بيسالك سؤال بيقول لك اختار الاجابه الصحيحه مما بين الاقواس. بيقول لي توجد المواد في صور متعدده، عددها كام صوره؟ هتجري الله ايه السؤال السهل ده يا مستر؟ كام صوره؟ ده ايه الجمال ده؟ سائله وصلبه وغازيه. تقول لي 3، هقول لك الف مبروك عليك هتجيب كحكه في الشهاده. ليه يا مستر؟ هقول لك بقى لان احنا عندنا لقوا ان في حاله رابعه. حاله رابعه، الاجابه هنا هتكون 4 صور. 4 صور. الحاله الرابعه دي اسمها حاله البلازما.
البلازما. خلاص، يبقى لما يجي لك في الاختيارات يقول لك عندي الحاله توجد في كام او الماده توجد في كام حاله، هتقول له في 4 حالات. تعالى كده ندرس حاله البلازما دي. قال البلازما هي الحاله الرابعه من صور الماده والتي تتكون من ايونات موجبه والكترونات سالبه. بص تعالى نعملها في الحته الفاضيه دي. بيقول لي هنا انا دلوقتي لو عندي ماده صلبه، تمام، وليكن شويه تلج، تمام، حطيتهم على النار، حلو، تمام، بعد ما حطيتهم على النار هلاقي انها اتحولت بقت ماده سائله اللي هي الميه. حلو، بقت ماده سائله. خلاص، طب زودت برضو درجه الحراره هلاقيها اتحولت للماده الغازيه. تمام، قال لي تمام يا مستر لحد كده تمام. قال لي بقى هات بقى الماده الغازيه دي وزود عليها درجه الحراره. لما زودت عليها درجه الحراره، لما بتجيب انت شويه الميه وتسيبهم على النار فتره بيبدا يطلع بخار. تمام، بعد البخار ده رحت انت نمت ساعتين وقعدت شويه على التيك توك ولفيت شويه في الفيس، يا نهار ابيض ده انا سايب الميه فين؟ على النار. رجعت لقيت الميه دي نشفت، صح؟ الميه دي نشفت ولقيت في الاناء اللي انت حاطط فيه الميه دي هتلاقي فيه حاجات زي حاجات لونها ابيض بتبقى لازقه كده. حلو، قال لي حلو. الحاجات اللي لزقت دي هي الكترونات سالبه وايونات موجبه. فعشان كده لما عملت ايونات موجبه والكترونات سالبه عملت حاجه اسمها مغناطيس. فالمغناطيس دوت خلى الحاجات دي تلزق فين؟ في الاناء اللي انت كنت حاطط فيه الميه. فاصبح هنا اهو ان قال ان هي بتتكون من ايونات موجبه والكترونات سالبه. خلاص، طيب ايه المميزات بتاعتها؟ ايه فايدتها يعني؟ هستفيد منها ايه؟ قال لي ان هي بتوصل الكهرباء بطريقه عاليه مرتفعه. تمام، توصيلها للكهرباء مرتفع. هو انا عشان اوصل كهرباء محتاج ايه؟ محتاج ايونات موجبه وايونات سالبه. طب ما انا عندي دي متوفره في الايونات الموجبه ودي متوفره في الالكترونات السالبه، فهقدر اوصل كهرباء بسهوله. طيب ده مثال لازم يعني ايه تبقى عارف السؤال اللي انا قلت لك عليه بتاع ال4 حالات، وتبقى عارف الفايده بتاعتها وتبقى عارف هي موجوده في صور ايه. قال لي بص، موجوده في الفضاء، تمام، في الشمس والنجوم والسديم الكوني. السديم الكوني اللي هو الحاجات اللي محيطه بالكون. تمام، موجوده كمان في البرق. ايه ده البرق؟ البرق. مش البرق دوت يعتبر كهرباء؟ صاع الكهرباء، صح؟ فالكهرباء متكونه من ايونات موجبه والكترونات سالبه، فموجوده فين؟ في البرق. قال لي موجوده في ظاهره عندي في الفضاء ممكن تبحث عنها وتشوفها، حاجه اسمها الشفق القطبي او الأرورا. ده الاسم الدارج وده الاسم العلمي. خلاص اهو، بص بتبقى عامله ازاي؟ بص الابخره دي بتبقى عامله ازاي؟ ده الشكل بتاعها في الفضاء. خلاص، يبقى موجوده فين؟ في ظاهره الشفق القطبي او الأرورا. خلاص، يبقى اهم حاجه عندي تحفظ لي الامثله ومميزاتها، وكمان تعرف ان حالات الماده لما تجيلك اختر تقول له ان هم 4 حالات. اتفقنا؟ نخش على اللي بعد كده. قال لي بقى ده تطبيق عندي ان انا استخدم البلازما. بستخدمه ايه في حياتي؟ قال لي بستخدمها في تكييف الهواء. تمام، بستخدمها فين؟ في تكييف الهواء، ان انا عندي بحسن بيها جوده الهواء اللي طالع. طب ما تفهمني كده مستر طريقه العمل بتاعها بتشتغل ازاي؟ قال لي بتشتغل عن طريق ان انا عندي بمشي شويه غازات خلال مجال كهربي. طب المجال الكهربي جبته منين؟ جبته من البلازما. مش انا قلت لك ان توصيليتها للكهرباء عاليه؟ طيب يبقى عندي اهو المجال الكهربي، تمام، لتحويل الذرات دي الى ايونات موجبه والكترونات سالبه. خلاص، يبقى انا بعديها وسط مجال كهربي زي البلازما، بيبقى عندي ايونات موجبه وايونات سالبه. خلاص، قال لي بقى الايونات دي تعمل على تفكيك جزيئات الحاجات اللي ملوثه جوه الهواء. يعني التكييف دوت بياخد الهواء من بره الاوضه بيدخله جواه، بتشتغل البلازما، بيبقى عندي ايونات موجبه وايونات سالبه. الايونات الموجبه والسالبه دي بتسحب الملوثات الضاره اللي موجوده فين؟ في الهواء والفيروسات، مما يؤدي الى جعل الهواء اكثر نقاء. يعني بيخلي الهواء ايه؟ اكثر نقاء. تمام، كده خلصنا الدرس بتاعنا. اتمنى تكونوا استفدتوا واتمنى ما اكونش طولت عليكم.
زي ما قلت لحضرتك ان شاء الله هينزل لك الاسئله بتاعت الدرس ديت كامله من كتاب الامتحان محلوله في فيديو، هبقى انا مع حضرتك برضو. فاتمنى ان انت حضرتك تركز معايا، تذاكر معايا اول باول، وتهتم كويس قوي قوي قوي، عشان المنهج جديد بس تفاصيله كتيره. عايزك تهتم، وعايزك زي ما قلت لك في اول حصه تتفرج على الكورس اللي انا عامله لك على اليوتيوب، علشان تقدر ان انت تستفيد معايا وتبقى داخل انت فارق عن اللي جنبك، تبقى فارق ان انت قاعد ايه، لا انا فاهم، انا خلاص تمام حلو. وان شاء الله انا مش هسيبك، هبقى معاك هنا، هبقى معاك على اليوتيوب، صفحه الفيس، هتلاقيني معاك طالع لك على التيك توك برضو بديك معلومات، هتلاقيني معاك في كل حته، ومعاك رقم الشخصي، اسالني في اي سؤال انت محتاجه. خلاص، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.